المواطنون الأعزاء، Aujourd'hui, dimanche 23 اليوم avril, الأحد 23 le نيسان peuple de أبريل France s'est exprimé. عبر الشعب الفرنسي عن صوته Alors que notre pays traverse un moment inédit de في son هذا histoire, الوقت marqué الذي par le يمر terrorisme, فيه بلدنا les défis بمرحلة économiques, تاريخية les بالإرهاب، souffrances بالتحديات sociales et الاقتصادية، l'urgence بالآلام écologique, الاجتماعية il y a وبالتحديات répondu de la plus belle الإيكولوجية، manière أجاب en allant بطريقة voter رائعة massivement. من خلال التصويت Il a décidé بشكل كبير. قرر de me شعبنا porter en tête du أن premier tour de ce scrutin. يضعني في المرتبة الأولى من الدورة الأولى من الانتخابات الرئاسية. Je mesure l'honneur et أقدر l'insigne هذا responsabilité الشرف qui ainsi me وهذه المسؤولية التي تقع على عاتقي. أريد هنا في هذا المساء أن أحيي المرشحين الآخرين في الدورة الأولى: ناتالي أختو، فرانسوا أسلينو، جاك شميناد، فرانسوا فيون، نيكولا دوبونتينيون، بنوا أمون، جان لاسال، Jean-Luc Mélenchon وفيليب بوتو. Merci à vous de les avoir tous et toutes applaudis. شكرا لكم على تصفيقكم لهم. هذا من طبعكم، هذا هو طبعنا. إني أعرف خيبة الأمل الذين كانوا يدعمون المرشحين الآخرين. أشكر بنوا أمو وفرانسوا فيون على دعوتهما للتصويت لي في الدورة الثانية. إلى كل أولئك الذين رافقوني منذ أبريل نيسان 2016 من خلال حركة إلى الأمام، أتوجه إليهم اليوم قائلا: خلال سنة من الزمن غيرنا وجه الحياة السياسية الفرنسية. هذا الشعور العميق القديم الذي يحمله دائما شعبنا من إطار الديناميكية والطاقة الجماعية بعيدا عن الانقسامات، هذا الشعور هو الذي انتصر اليوم. لن أنسى أبدا الرغبة الشديدة والقوة الكبيرة والطاقة التي حملها الآلاف منكم للوصول إلى هذه اللحظة منذ سنة من الزمن، وفي جميع الأراضي الفرنسية شاركتم في هذا المصير الوطني، وبينتم بأن مصير بلدنا ليس لا بفقاعة ولا بحلم، وإنما هو عبارة عن إرادة قوية. لقد عملتم ليلا، نهارا وحتى ليلا. في هذا المساء أيها الأصدقاء، أنا ممتن لكم بذلك وأنا أقدر ذلك. الآن يقف على عاتقكم الاستمرار في هذا الالتزام حتى النهاية. لا تتنازلوا، لا تنسوا هذه الأشهر التي غيرتم من خلالها مسار بلدنا. ابقوا أولئك الشجعان، وبالتالي أطلب منكم الاستمرار على هذه الطريق. منذ هذا المساء علي أن أجمع كل الفرنسيين. لن أكون أبدا بعيدا عنكم، وسأكون بحاجة دائما إليكم. أتوجه إلى ملايين الفرنسيين الذين صوتوا لي، أريد أن أقول لهم شكرا.
Je veux dire que j'en mesure la charge. أريد أن أقول لهم أنا أقدر Une joie grave هذا الحمل وهذه المسؤولية. اليوم هناك فرحة en votre nom. كبيرة Je وصريحة porterai pour le deuxième tour de cette باسمكم. élection l'exigence de l'optimisme. سأتحلى بالإرادة والتفاؤل في الدورة الثانية بالنسبة لبلدنا وبالنسبة لأوروبا. Aux miens, je veux dire merci. أقول لأقربائي شكرا. أقول لمن هم حاضرون والذين غابوا عنا. لا يمكن أن ننسى من أين أتينا وما هو أصلنا. أقول لكل عائلتي وأسرتي وأقول لزوجتي بريجيت دائما حاضرة إلى جانبي، من دونها ما كنت لأكون. من الآن فصاعدا أيها الأصدقاء، يقع على عاتقي أن أحقق التصالح بين الجميع لأترأس مستقبلا بلدنا. خلال الأشهر الماضية واليوم أيضا سمعت الشكوك وأصوات الغضب والخوف في فرنسا، الخوف من التغيير. هذه الأصوات هي التي أبعدت الحزبان اللذان كانا يحكما البلاد منذ أكثر من 30 عاما. أريد في هذا المساء أن أتوجه إلى جميع المواطنين الفرنسيين في فرنسا والأراضي الفرنسية في ما وراء البحار. إني أعرف تطلعاتكم وأتمنى بعد 15 عاما أن أصبح رئيسكم. رئيسا لكل الشعب الفرنسي، رئيسا للوطنيين إزاء القوميين وتهديدهم. رئيسا يحمي، رئيسا يحول ويبني، رئيسا يسمح للجميع للبناء والمقاولة والعمل وأن يقوموا بذلك بسرعة وبصورة أسهل. رئيسا يساعد من لديه الأقل ومن هم مستضعفون من خلال المدرسة، الصحة، العمل والتضامن. لقد سمعت تطلعاتكم نحو تداول حقيقي، نحو ديمقراطية حيوية، نحو التزام إيكولوجي واقتصادي من أجل بناء ممكن من شأنه أن يجعل من فرنسا أقوى ضمن أوروبا حامية. لذلك أنا بحاجة إلى أصواتكم وأنا بحاجة إلى ثقتكم. سأسعى خلال 15 يوما القادمة، سأسعى لكي نعمل معا، لكي نجمع قدر الإمكان حول ترشيحي. إن قوة هذا التجمع سيكون حاسما للرئاسة والحكم. التحدي أمامنا اعتبارا
من هذا المساء ليس التصويت ضد أحدهم، ولكن التحدي يكمن في أن نقوم بالقطيعة حتى النهاية مع هذا النظام الذي لم ينفع بلادنا منذ 30 عاما. التحدي أيضا يكمن أن نفتح صفحة جديدة في حياتنا السياسية، وأن نعمل مع الجميع بفعالية وبعدالة حتى يحصل كل مواطن على مكانته في فرنسا وفي أوروبا. هذا هو التحدي الذي يواجهنا. لذلك أيها المواطنون الأعزاء، أريد من الآن أن أبني أغلبية للحكم، وستكون هذه الأغلبية مؤلفة من وجوه جديدة ومواهب جديدة لكل مكانه فيها. لن أطلب لكل من ينضم إلي، لن أسأله عن حزبه وحركته، وسأطلب منه من أجل التجديد السياسي، من أجل ضمان أمن السياسيين والعمل وإعادة بناء المدرسة، وأن نعمل للجميع أن يتقدموا في المجتمع بغض النظر عن مشاربهم ومن أجل إطلاق البناء الأوروبي. منذ الآن انضموا إلي في إطار الأغلبية البرلمانية التي سأبنيها اعتبارا من الغد. أيها المواطنون الأعزاء، لقد حققتم هذه النتيجة، لقد دعمتمونا، لقد بينتم بأنه ليس هناك قدر حتمي في بلدنا. أنتم وجه هذا التجديد، أنتم وجه الأمل الفرنسي، هذا الوجه الذي أريده أن ينتصر بعد 15 يوما. أيها المواطنون الأعزاء، ليس هناك عدة وجوه لفرنسا، هناك فرنسا واحدة، هي فرنسا. فرنسا هي فرنسا الوطنيين في إطار أوروبا، علينا إعادة تأسيسها. المهمة ستكون كبيرة، أنا مستعد لذلك إلى جانبكم. على هذا النضال أن يكون كريما، ولذلك سنبدأ اعتبارا من هذا المساء، وإننا سننتصر. عاشت الجمهورية، عاشت فرنسا.